مشكلة بعض الصبغات اللي يكون مكتوب عليها without PPD، يعني هذه شوفوا مكتوب عليها without PPD، لكن في المحتويات فيها مادة ال PPD. أصور لكم إياها. يكتبونها بخط صغير جدا، يعني الخط يباله مكبر عشان الواحد يشوفه. فأنتوا صوروا إذا شاكين في صبغة، صوروها وكبروا عشان تقدرون تعرفون. أساسية الصبغة مثل ما أكرر دوم مش من مادة الأمونيا، من مادة البي بي دي، هي اللي تعطي اللون الداكن. لذلك أي صبغة خالية من هذه المادة أموركم تكون تمام. من الصبغات اللي أعرفها ما فيها مادة البي بي دي هذه الصبغة الكورية، موجودة في أمازون، موجودة بالإنلاين، عاد سووا عليها سيرش. ممكن اللي فعلا يعني إلا يصبغ ممكن هذه الصبغة. والاختيار الثاني هاي الصبغة اليابانية، عاد هذه ما أدري وين موجودة، فبعد سووا عليها سيرش. مشكلة شركات الصبغ بعضهم ما يحطون المحتويات، خاصة الصبغات الصينية هاي اللي يقولون لكم شامبو وخالية وطبيعية، هاي صبغة وفيها بي بي دي، ويا كثر اللي استعملوها وتحسسوا. فاللي عندهم حساسية بعد سووا تست سبوت على منطقة صغيرة عشان ما تجيبون العيد والوجه يتنفخ. هذه الحالة نسميها الإكزيما التلامسية. الإكزيما التلامسية من شو؟ من الصبغ. حساسية الصبغ مو بشرط انها تبين بس في اماكن الصبغ، نعم يمكن اكثر شيء تشوفها على الاماكن اللي تكون مصبوغة، لكن ممكن الواحد يصبغ مثلا الراس ويلاقي التحسس في اللحية، او يلاقي التحسس حوالين العين.